يعطيكم العافية. عندنا هذا الغاد لاقى في مشكلة عم يطلع صوت. فجينا لنفكه بهي العدة اللي موجودة هون، ولكن الجديد في فتحة، والقديم يلي خربان ما في فتحة، فما فينا نستخدم العدة يلي موجودة هون. هي العدة هي حاليا ما فينا نستخدمها، فبدي اجرب بهالطريقة هي يلي هي عبارة عن 3 براغم مع موتر وراهن، نشد ونحاول نطلع هذا اللاقة لبرا، نشوف اذا الفكرة تاعي راح تزبط ولا لا. انا الصراحة ما جربتها قبل هالمرة، ولكن راح اشوفها هالمرة اذا بتزبط ولا لا. خلونا نشوف مع بعض اذا راح نطلع هاللاقة هيك ولا لا، لانه صعب كتير. هلا العدة انك تضغط جديد موجودة، فهمت علي؟ يعني العدة بتزبط على جديد وفيك تضغطه، بس ما فيك تطلع القديم. فراح اجرب راح اجرب هالطريقة هي ونشوف مع بعض. شوفوا معي عم بدور البراغي 3 مع بعض، يعني بالتدريج 1 2 3، وعلى مهل شوي شوي وبلش يطلع. بيكون طلع السن تاعه، وبنسحب شوي شوي حتى يطلع خالص لبرا. فالامور لحد الان عم تمشي كويس، بس ما لازم نشد كثير مشان ما ينكسروا البراغي او يطفش بوشي. هي صار طالع مسافة مقبولة يعني، ولكن هلا عم بعمل استراحة محارب، ايدي وجعوني شوي. مهم. عم يمشي الامور، هلا بنركب الجديد بعد شوي. هاي طلعنا اللاقة القديم بهالطريقة اللي فرجيتكم اياها، كان عم يضغط على هالاماكن هي. وهذا هو طبعا كسر 3 4 براغي حتى طلع معي، ولكن طلعته بالاخير. عذبني شوي، رجع لي ايدي شوي وانا وعم بشد فيه، ولكن بالاخير طلعته برا. هلا بنطلع هي الغلق هذا، بنشيله بنحطه على الجنب، لانه بدنا نضغط جديد لازم يركب. هذا او هي العدة لازم تركب عليه. بفوت هذا البرغي الطويل او هذا الشتنجة، تركب فيه من هون، بفوت لجوا بتشده وبيمشي الحال، وهيك تكون امورنا ان شاء الله بالسليم. طبعا انا هلا بالمراحل الاخيره عم فوت اللاقه، نسيت ما اصور فيديو. المهم بدك تحط كتير فت هون، قد ما فيك فت، ايش قد في فت بالعالم تجيب وبتحطه على المكان هذا بين اللاقه وبين الارضيه تاعه. فبتحط فت منيح وزيت منيح، وبتركب هاي القطع هيك. طبعا هذا احد الطرق لتدخيل هذا اللاقة، يعني هي مو الطريقة يلي لازم تنعمل فيها، ولكن اضطريت اعملها لانه ولا فيكتسوغ بيزبط على هذا اللاقة. يعني ما لقيت قطعة تشده لجوا، والقطع الموجودين ما بيطاقوا، فاضطريت اعمل هاي الطريقة هي، اني اضغطه ضغط. وبالعادة بينضغط او بتنحط شايبة لإله مثل هي حواليه، وبتتركب عليها وبتنشد للآخر. ولكن للأسف ما لقيت وحدة مناسبة، فأنا اضطريت أعمل بهالطريقة هي، ولكن طريقة شغالة وعملية. هلا بدي أضغطه